هذا هادي يعيش البر في فرنسا، عنده أكثر من 8 سنين، وعنده زادة compte في التجاري بنك تونس يصب فيه وقت ما يحب en ligne، باش كي يروح ينجم يدلل عائلته ويصرف على راحته في les vacances نتاعو. وهذه ريم مستقرة في الكندا عندها مدة. ريم مازالت كي فاقت اللي مع التجاري بنك تنجم تحل compte في تونس 100% en ligne، واللي العملية سهلة ماهلة. أما كريم يخدم في قطر، واليوم جاه خبر على التليفون فرحوا: التجاري بنك وافقت له على ال crédit immobilier اللي طلبه 100% en ligne. حتى سفيان وسماح يعيشوا لبرا، اما يحبوا يعديوا الصيف يخيطوا في بحورات البلاد، وبخدمة انجاد امورهم سهلت، مادام يعرفوا اللي تجاري بنك معاهم باش يحل لهم مشاكلهم. وبخدمة ديما تونسي، مريم كي التوانسة اللي يعيشوا لبرا الكل عندها des conseillers تجاري بنك على ذمتها باش يجاوبوا على أسئلتها وقت ما تحب. وهذا الكل يخلي كل تونسي يعيش لبرا يعرف اللي عنده تجاري في تونس. التجاري بنك، فيكم واثقون.